Sheffield Live. Made in Sheffield. Made by you. Do you want to get your message heard? With low advertising rates and great sponsorship opportunities, Sheffield Live can help you reach thousands of local people. Get your campaign on Sheffield Live. To find out more about advertising on Sheffield Live, write to advertising@sheffieldlive.org or call 0114 281 4082. Be you what? So مساء الخير مستمعينا الكرام في حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي 60 دقيقة بالعربي. برنامجكم 60 دقيقة بالعربي يبث عبر أثير إذاعة شيفيلد لايف 93.2 FM. ويبث مساء كل خميس من الساعة 7 حتى 8 بتوقيت لندن. ستون دقيقة بالعربي، تقديم وإنتاج وجدي راوح. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من بعث معلما ومربيا وقائدا. مستمعين الكرام في شيفيلد وكل من يتابعنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في حلقة جديدة
من برنامجكم الأسبوعي 60 دقيقة بالعربي على أثير إذاعة شيفيلد لايف 93.2 FM. ومعكم من خلف الميكروفون وجدي راوح. مستمعينا الكرام، اليوم نتكلم عن هم يشغل كل بيت عربي ومسلم في الغرب. ولدنا عمره 17 عاما كبر أمامنا، وبقيت خطوات ويدخل مرحلة الجامعة والاستقلال. سؤال يتكرر كل يوم: أين نذهب به؟ لكلية الشريعة ليحفظ دينه، أم إلى جامعة علمية ليضمن مستقبله؟ وكأننا مجبورون أن نختار بين دينه ودنياه، بين المحراب والمكتب. طيب، لو في مكان يجمع الاثنين، مكان يعلمه القرآن والفقه ويعلمه أيضا الإدارة والقيادة، ويطلعه مسلما واثقا بهويته وناجحا في مجتمعه. حتى نجيب على هذا السؤال، يشرفني اليوم أن أستضيف قامة علمية وتربوية من شيفيلد، فضيلة الدكتور صلاح الدين أرقدان، عميد معهد بيان البريطاني للعلوم الإسلامية والتطوير. مستمعينا الكرام، حلقتنا بعنوان معهد بيان البريطاني، نموذج للتكامل بين الدراسات الإسلامية ومتطلبات العصر الحديث. مرحبا بكم دكتور صلاح الدين، حياكم الله ونورتم 60 دقيقة بالعربي. حياك الله أخي وجد. أهلا بكم دكتور. أهلا بكم ومرحبا أنت وجمهورك. شكرا لكم دكتور صلاح الدين. قبل أن ندخل بالتفاصيل، نرجو أن تقدم نفسك للمستمع الكريم، ولكن أنا قبل ذلك لدي هنا نبذة عنكم، اسمح لي أن أقدمها بعد أن نستمع إلى هذا الفاصل. أستاذ دكتور صلاح الدين سليم أرقدان من مواليد لبنان، أنجز علومه الشرعية بكلية الشريعة بجامعة دمشق، واللغة العربية وآدابها بكلية التربية بالجامعة اللبنانية ببيروت. يحمل شهادة الدكتوراه في الدراسات العربية الإسلامية من جامعة غلاسكو باسكتلندا. مارس التعليم بمختلف مراحله منذ العام 1969. بدأ التدريس الجامعي منذ العام 1995، ثم أشرف على عدد من الرسائل الجامعية العليا. نشيط في العمل العام وخدمة المجتمع، رئيس الجمعية اللبنانية
للعلوم والأبحاث في لبنان، رئيس تحرير المجلة اللبنانية للعلوم والأبحاث، وهي مجلة محكمة للنشر العلمي والترقيات الجامعية، رئيس مجلس أمناء مؤسسة بيان البريطانية للتعليم والتطوير في المملكة المتحدة، عميد معهد بيان البريطاني للدراسات الإسلامية والإنسانية، مشرف على منصة الوارثون، وهي منصة متخصصة في الإسناد، مشارك في أكثر من 20 مؤتمر علمي، وله فيها أوراق علمية في الدراسات الإسلامية والإنسانية والسياسة الشرعية. له عدة مؤلفات في علوم القرآن والتفسير، وحقق عددا من المخطوطات النادرة من كتبه المميزة، ومن كتبه المميزة كتاب التخلف السياسي في الفكر الإسلامي المعاصر. دكتور، نرجو أن نكون قد وفقنا في سرد شيئا من سيرتك الذاتية. إذا أردت أن تضيف شيئا تفضل. أبدا، بارك الله فيك، يعني في هذا كفاية إن شاء الله. نعم. طيب دكتور صلاح الدين، قبل أن ندخل بالتفاصيل نرجو أن نسألك هذا السؤال: لماذا معهد البيان تحديدا؟ نعم. ما الفجوة التي لاحظتموها في تعليم أبناء الجالية المسلمة هنا في بريطانيا ودفعتكم لتأسيس هذا النموذج؟ نعم، كما تعلم أخي، المملكة المتحدة هي بلاد متنوعة ومتعددة الثقافات، فيها تقريبا كل ثقافات الدنيا من أقصى الأرض إلى أقصاها، ويشكل المسلمون فيها نسبة كبيرة، يعني تقدر ما بين 5 أو ربما أكثر 5 ملايين مسلم مقيمون على هذه الأرض، على أرض المملكة المتحدة، من اسكتلندا لإيرلندا لإنجلند لويلز إلى الجزر المحيطة بها. وهذه الجالية عريقة، وأكثر أبنائها النسبة العليا منها الغالبية هي من شبه القارة الهندية، بالإضافة إلى جالية يمنية عريقة تعود إلى القرن الماضي، يوم استقدم المهرة للعمل في الأسطول البريطاني. وبعد ذلك هناك من عمل أيضا في المصانع، لا سيما في مدينة شيفيلد التي عرفت بصناعة الفولاذ المميز والسكاكين وغيرها. نعم. هذه الجالية في 20 سنة الأخيرة أصبح فيها أيضا مجاميع كبيرة جدا بسبب نكبات الوطن الإسلامي، خاصة من العراق، من سوريا، من الصومال بشكل ملحوظ، بالإضافة إلى شمال أفريقيا. هذه الثقافات التي ننظر إليها وكأنها مختلفة يجمعها رابط واحد، هو الإسلام والعروبة أيضا، اللغة العربية أعني، لأن العروبة ليست انتماء DNA، العروبة هي انتماء اللسان كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. ونحن نعلم حرص أبناء القارة شبه القارة الهندية من الباكستان ومن الكشمير ومن الهند ومن البنغلاديش وغيرها باللغة، اهتمامهم باللغة العربية، حتى أنهم يحفظون القرآن. يعني عدد الذين يجمعون القرآن غيبا عن ظاهر يعني القلب من هذه الجالية أكبر بكثير من أعداد أقرانهم من الجاليات الأخرى لحبهم للغة العربية. نعم. وهناك ما يقدر بحوالي 6000 مدرسة نهاية أسبوع تدرس اللغة العربية والقرآن الكريم وبعض المبادئ الأخرى في الفقه والسيرة النبوية الشريفة. نعم. بالإضافة إلى عدد شبيه من خطب الجمعة المنتشرة في يعني طول البلاد وعرضها. آخر إحصاء كان يوجد رسميا 4500 مسجد، لكن صلاة الجمعة تقام أيضا في المصليات وتقام في الجامعات وتقام في التجمعات العمالية، ولذلك يقدر عدد خطب الجمعة بأكثر من 5000 خطبة جمعة
على مستوى المملكة المتحدة. مم. كل هذا يحتاج إلى من يقف على المنبر فيخاطب الناس بلغة العصر، من يجلس مع الطلاب فيخاطب طلاب بعقليتهم. على سبيل المثال وليس الحصر، أنت إذا سألت الجيل الأول الآن مم. من أين أنت؟ يقول لك أنا من تعز، أنا من صنعاء، أنا من صيدا، أنا من الجزائر. لكن لو سألت الجيل الجديد يعني أي فرد من أفراد الجيل الجديد أنثى أو ذكر، من أين أنت؟ يقول أنا من شيفيلد، أنا من مانشستر، أنا من ليدز. فإذا هم أصبحوا ينتمون الآن إلى وطن قد نشأوا ولدوا فيه ونشأوا فيه، وهم يعيشون مع أبنائهم في المدارس، يمارسون حياتهم اليومية داخل هذا المجتمع، يحملون عقلية. أنا أقول هم ملتزمون، يصلون ويصومون ويتحرون الحلال والحرام، ولكن عندما يأتي الأمر إلى فهم الأمور، فهم الأشياء واستنباطها، لهم طريقتهم المختلفة عن جيلنا وعن جيل آبائنا وعن جيل أجدادنا. مم. ولذلك ترى في الأسرة الواحدة هناك الجيل الرائد أو الجيل المؤسس، جيل الأجداد، يختلف في فهمه واختياراته وتقديره وقراراته، يختلف الحقيقة في آليات ذلك عن أبناء الجيل الجديد. فإذا لهم لغتهم الخاصة، لا من حيث اللغة الإنجليزية أو العربية فقط، وإنما من حيث فهم الأمور واستيعابها والتعامل معها. هذه المعاهد الموجودة الآن حاليا في بريطانيا للأسف هي نسخة، يعني ليس للأسف بمعنى الضرر يعني أو السلبية، ولكن أقول هي نسخة أو استنساخ عن المعاهد الموجودة في الشرق. يعني يوجد عدد كبير جدا، كل مدينة رئيسة في هذا البلد فيها ما يسمى دار العلوم التي أسستها الجالية القادمة إما من الهند أو الباكستان أو بنغلاديش. يحبون هذا الاسم دار العلوم، كما نسمي نحن الأزهر مثلا. دار العلوم تعلم العلوم بنفس الطريقة التي يقرأها الطالب في لاهور وكراتشي وبومبي ودكا. فإذا هم يأتون بالمنهج، الإسلام واحد، لكن طريقة تعليم الإسلام، طريقة تفصيل الإسلام، تفهيم الإسلام، إيصال الرسالة الإسلامية إلى جيل جديد، تحتاج إلى أسلوب يختلف الحقيقة عن البيئة التي نعيش فيها في بلادنا، لأننا نعيش في بيئة مختلفة، بيئة لها ثقافتها، لها منهجها في الفهم، لها آلياتها في اختيار القرار. فإذا علينا أن نراعي هذا الجانب. للأسف أن المعاهد التقليدية لا تراعي هذا الجانب، وما زال كثير من المساجد التقليدية وما يسمى مدرسة، اللي هي يوميا بعد انتهاء الدوام الرسمي يذهب الطالب بحضور المدرسة، يترقى هناك مبادئ اللغة العربية ويحفظ القرآن الكريم عن ظهر قلب دون أن يفقه معناه. وكثير من الأساتذة المشرفون على هذه المدارس يتعاملون مع الطالب بنفس المنهج الذي تم التعامل به معهم لما كانوا في ذلك العمر، لما كانوا في بلادهم. ولذلك فكر بعض الإخوة الكرام، وكلهم تربويون وفي الإدارة التربوية، فكروا بأنه لابد من وجود نموذج يخرج لنا داعية بما يسمى في مصطلح اليوم التربوي يسمى Universal Citizen، المواطن العالمي. والمواطن العالمي لو دققنا في المعاني التي أو المعايير التي وضعت له حديثا نجدها هي نفسها معايير الإسلام، لأننا نعلم أن رسالة الإسلام جاءت للعالمين. هي القرآن لم يأتي للمسلمين أصلا، لما نزل القرآن ما كان في مسلمين، نزل القرآن لهداية كل البشر. وبالتالي ينبغي أن نوصل هذه الرسالة بالطريقة الصحيحة كما فعل النبي عليه الصلاة والسلام بأدوات ذلك الزمن، وكما فعل المهاجرون الأوائل في الحبشة بأدوات ذلك الزمن، وكما فعل التجار الأوائل الذين ذهبوا إلى أندونيسيا وماليزيا والصين برضو بأدوات ذلك الزمن. لأن الإنسان مكلف بأن يخاطب كل قوم بلسانهم، وليس المقصود هنا بلسانهم
التي وردت في القرآن الكريم بمعنى اللغة فقط، وإنما أيضا بأداة الفهم والتمييز والإدراك، لأن الأصل في الخطاب أن يخرج من القلب إلى القلب، وأن يخرج إلى التطبيق، وليس فقط إلى الحفظ الغيبي أو الصم كما يقال في بعض اللهجات. ليس المقصود أن نحفظ القرآن الكريم لفظا ولا نفهم معناه، وأن نحفظ الأحاديث لفظا ولا نفهم معناها، أو أن نفهم ولا نطبق. وهذا الفهم والتطبيق ينبغي أن يكون بما يناسب البيئة التي نعيش فيها. ليش؟ يعني النبي نفسه عليه الصلاة والسلام عندما طلب منه بعض الصحابة أن يتخذ موقفا مثلا من المنافقين وغيرهم، كان يقول يعني أتريدون أن يقال يعني إن يعني محمدا يعني يكفر قومه، يعني بما معناه في الآخر في نهاية المطاف نخاطب الناس على قدر عقولها. وهنا لا يعني النزول بمستوى الخطاب، وإنما يعني الارتقاء بالعقول لتكون على مستوى الخطاب، وأن يكون الخطاب مناسبا أيضا لعملية استيعاب، لأن رب كلمة تنفر، ورب كلمة تجذب، ورب أسلوب ينفر، ورب أسلوب يجذب. هذا هو القضية التربوية، هذه هو لب القضية التربوية. وبالتالي المطلوب الحقيقة كان إيجاد معهد يستطيع أن يحول هذه النظرية إلى واقع عملي تطبيقي على الأرض. وربما إذا كان هناك أسئلة أخرى عن المناهج سوف نتحدث، لكن هذه الفكرة. الفكرة هي أن يخرج من هو متحصن بالعلم الشرعي، من يستطيع أن يفهم لغة العصر، من يستطيع أن يتفاهم مع الجيل الجديد والمستقبل، ومن يستطيع أن ينفتح أيضا على المجتمع البريطاني. يعني لا يجوز للمسلم أن يعيش في بلد وأن يبقى على هامش مجتمع ذلك البلد وكأنه غريب، ليس جزءا من نسيج هذا الوطن. والمسلمون في هذا البلد قدموا الشيء الكثير للبلاد بإخلاص كما قدموها في بلادهم، إن كانوا أطباء أو مهندسين أو مدرسين أو عمال أو موظفين في أي قطاع من قطاعات الدولة أو من القطاعات الخاصة. طيب دكتور، كيف توصلتم إلى فكرة التكامل؟ هذه الكلمة لها أبعاد كثيرة، ولا بد أنكم تعرفون أبعادها على وجه التحديد. كيف توصلتم إلى هذه الفكرة؟ والله من المعاناة والتجربة، لأن الإخوة الأمناء كلهم من أصحاب التجربة والخبرة في التعليم وفي الحياة، كلهم تقريبا من الذين مارسوا التعليم من جهة أكاديميا، وأيضا هم يعيشون في وسط المجتمع في مجمعات وفي جمعيات تخدم المجتمع، فهم يرون بأم العين ويلمسون لمس اليد الحاجة التي تفرض نفسها الحقيقة على المجتمع المسلم في هذا البلد. يعني في بعض الأسماء لو قلت لك إياها أنت حتعرفها مباشرة، لأنها يعني معروفة جدا في أوساط الإخوة اليمنيين. يعني الدكتور داود الحدابي مثلا. نعم، الدكتور داود هو يعني من جيلنا، وتقريبا عنده هذه الخبرات في إنشاء المعاهد، وأنا أيضا نفس الشيء والآخرون. وأيضا هو كما تعلم نشيط بين أبناء مجتمعه والمجتمعات اللي يعيش فيها، ويحاول دائما أن يقدم. وأنت قدمت في سيرتي أنني ناشط اجتماعي، لقد أنشأت أكثر من وقفية الحقيقة وجمعية خيرية لخدمة المجتمع، وما زالت هذه الجمعيات والوقفيات ولله الحمد قائمة إلى اليوم، تقدم خدماتها في لبنان في جميع المحافظات بدون تمييز. نحن عندنا 19 دين في لبنان، ننتمي يعني أبناء لبنان ينتمون إلى 19 دين وطائفة ومذهب، ومع ذلك هذه الجمعيات دائما تعمل بعيدا، لأن العمل الإنساني لا يسأل عن دين الشخص، يسأل عن إنسانيته. فهذه المجموعة من الناس عندها الخبرة الأكاديمية، عندها الخبرة الإدارية في إدارة العمل التربوي، وعندها خبرة ومعاناة وملامسة للواقع الاجتماعي، هي غير مفصولة عن المجتمع. وبالتالي هذه الفكرة جاءت من خبرة ميدانية ومن حاجة ميدانية.
نقصد بالتكامل أن الإنسان يا أخي الكريم، أنت قدمت هذا في مقدمتك، يعني هل نحن بين خيارين الدين والدنيا؟ أو هل الإسلام يعني يركز على أحدهما؟ يعني جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فتقدم قومه، فسأل النبي يعني لما قدمتموه؟ قالوا هذا الذي يسجد فلا مش عارف شيء، وهذا الذي يصوم فلا يفطر، هذا الذي يقوم فلا يتعب يعني فلا يفتر، هذا الذي يعتزل النساء، هذا الذي وصفوه بكل شيء له علاقة بالروحانيات والتعبد. فسألهم عليه الصلاة والسلام طيب من يكفيه؟ ماذا يعمل؟ يعني من أين يأكل؟ من أين يشرب؟ كيف ينفق على نفسه؟ قالوا كلنا نفديه، كلنا نكفيه، نحن كلنا ما نخليه يحتاج يعمل شيء. قال كلكم خير منه، يعني واحد متفرغ لله وتارك الدنيا وتارك الآخرين، يعني يعيش عالة على الآخرين. يعني فالنبي عليه الصلاة والسلام إذا قرأنا سيرته الشريفة نجده يعني مواطنا في موقع المواطنة، عامل اجتماعي في موقع الخدمة الاجتماعية، مدرسا ومعلما في موقع التعليم والتدريس، متعبدا زاهدا في مواقع التعبد والزهد. وكلنا نذكر الحديث الشريف الثلاثة الذين جاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وسألوا عن عبادته، كان غائبا فسألوا عن عبادته، فلما أخبروا بها كأنهم تقالوها، يعني قالوا هذا نبي مرسل ومع ذلك تعبد هذا التعبد ونحن بشر عاديين. فقال أحدهم أما أنا فأصوم ولا أفطر، وقال الآخر أما أنا فأقوم الليل ولا أنام، وقال الثالث أما أنا فأعتزل النساء. هكذا فهموا. فلما جاء النبي عليه الصلاة والسلام وأخبر بمقالتهم أرسل وراءهم وقال والله إني أعبدكم لله وأتقاكم لله، وإني أصوم وأفطر وأقوم وأرقد وأتزوج. يعني بمعنى آخر الإسلام نفسه هو مركب من حفظ الدين وسياسة الدنيا، وبالتالي على المسلم أن يكون متوازنا في علاقاته الروحانية والتعبدية، وأيضا في حاجاته المادية والدنيوية. والإنسان المسلم هو الذي يتقن، لقوله صلى الله عليه وسلم إن الله يحب من أحدكم إذا عمل عملا أن يتقن. ولذلك أتقنوا الإدارة، أتقنوا الفيزياء، الكيمياء، الطب، الهندسة، الفلك، أتقنوا. يعني عندما نقرأ الحقيقة في التاريخ، والآن تكتشف مخطوطات جديدة لم تكن معروفة من قبل. الروبوت هذا الذي يتحدث عنه البشر اليوم حاول المسلمون أن يصنعوه من قبل وصنعوا شيئا، جعلوا المؤقتة التي لا تحتاج إلى عنصر بشري، فكان يؤذن عند الوقت وهي مكنة آلة. هذا قبل اختراع الإلكترونيات، وقبل عندنا الاسترلاب قبل وجود الساتلايت في قياسة الدرجات وقياسة المساحات والمسافات العالمية حتى بين الكواكب. فإذا هم أتقنوا، لأن الإسلام يأمر المسلم إذا تعبد أن يكون متعبدا صادقا، وإذا درس أن يكون مدرسا صادقا، وإذا كان فلاحا أن يكون فلاحا متقنا، وإذا كان صانعا أن يكون صانعا معلما متقنا في صناعته، يعني أسطى بسموه في بعض البلدان، أن يكون متقنا في كل شيء. وهذا لا يمكن أن يتأتى بالجهل. الإتقان لا يتأتى بالجهل، وإنما يتأتى بالعلم، يتأتى بالدربة، يتأتى بالإخلاص، يتأتى بالسهر على الشيء. طيب دكتور صلاح الدين، أنتم تكلمتم عن التوازن نعم. طيب كيف تستطيعون أن تحققوا التوازن بين القرآن والفقه والعقيدة من جهة، وبين الإدارة والمحاسبة والتسويق والقيادة من جهة ثانية، أخذين بعين الاعتبار تدريس الأولاد أو الشباب على فقه البيوع أو البيوع في الفقه،
في مجتمع مختلف. كيف نعم. تستطيعون أن توازنون بين هذا؟ نعم. شوف يا أخي الكريم، تفضل. العلوم الشرعية الآلية التقليدية هي حوالي 10 علوم. هذه لابد لأي كلية على وجه الأرض تدرس الدراسات الإسلامية أن تدرسها. تتعلق بالعقيدة وفروعها مثل الفلسفة وعلم الكلام وغيره، تتعلق بالفقه والفقه المقارن وأصول الفقه والقواعد الفقهية ومقاصد الشريعة، تتعلق بالتفسير من علوم القرآن إلى علوم التفسير إلى مناهج التفسير إلى آخره، وتتعلق بعلم الحديث وله فروع كثيرة أيضا، منها مختلف الحديث ومنها يعني علم الحديث نفسه المصطلح، وتتعلق بالسيرة النبوية والتاريخ الشريف، وتتعلق بالأحكام الأسرة والأحكام الشرعية، وتتعلق أيضا بالمأكل والمشرب، وتتعلق بالعقود. هذه كلها تسميها المعاملات. هذه كلها أخي لابد أن تدرس، لأنها في صلب إنشاء الفكر واستمرار الفكر الإسلامي والفقه الإسلامي واستمرار. لكن إلى جانب هذه المهارات، نحن نعلم أن خريج الكلية الشرعية في أي بلد من البلدان يقوم بعدد من المهمات بسبب تخصصه. يعني أنت اليوم عندما تكون في مجتمع ويدخل عليك عالم من العلماء، لابد أن تقدمه، تعد قدام، لابد أن تحترمه وتسأله أسئلة تتعلق بكثير من الأمور، لأنك تفترض أنه يملك الحل. لكن في الحقيقة يقوم هؤلاء بأدوار لا تلحظها الكليات الشرعية في بلادنا، يتركونهم يتدربون عليها يعني بطريقة الخطأ والصواب، أو عن طريق التجربة أو استنساخ الشيوخ. مثلا الصعود على المنبر يوم الجمعة، المحاضرة، الظهور الإعلامي، هذا كله إعلام. ولا يوجد في مناهج كليات الشريعة التقليدية أي كورس له علاقة بالإعلام. ولذلك أنت أحيانا تلاحظ من نفسك، تحضر عند شيخ بيعجبك خطبته، تحضر عند شيخ آخر ما بتعجبك خطبته. هي مش قضية إعجاب أو عدم إعجاب، هي عملية هل أتقن هو في أن يوصل إليك الرسالة. نفس الشيء، هذا يحدثك لنفترض جدلا، يحدثك مثلا عن صوم عاشوراء، والآخر أيضا يحدثك عن صوم عاشوراء، لكن واحد منهم تستوعب خطبته وتخرج لتطبيقها، والآخر كأنك لم تفهم منه شيئا، يعني لم يستطيع أن يوصل، لأن الخطاب الإعلامي له أصوله. وخطبة الجمعة هي إعلام بامتياز، خطبة العيد إعلام بامتياز، المحاضرة إعلام بامتياز. هذه واحد. نمرة 2، كل المشايخ كل خريجي الشريعة مدرسون بطبيعة الحال، إما يدرس في المسجد أو في مدرسة أو في جامعة أو في معهد، فهو يدرس. لكن التدريس اليوم له أيضا قواعده وقوانينه ومناهجه وله تدريب. يعني في الدول الغربية عندك 120 ساعة تدريب، من لا يتقنها لا يسمح له، لا يرخص له أن يدخل ويعلم الطلاب، لأنه تعليم الطلاب فيه مراعاة لأساليب كثيرة، للفروقات الفردية، استيعاب الطالب، كيفية إيصال المعلومة، بطيء التعلم، سريع التعلم، الذكي، اللي عنده الآي كيو عالي، الإنسان البسيط. كل هذه ينبغي أن يلاحظها المدرس، خاصة عندما يأتي لتقييم الطالب. مش بقيم الطلاب كلهم على مستوى واحد، ومنهم يعني بينهم اختلاف، وقد يرسب من لا يستحق أن يرسب، وقد ينجح من لا يستحق أن ينجح بهذا الأسلوب التقليدي القديم. ومثلها أيضا إصلاح ذات البين. كل مشايخنا بدون استثناء هم يعملون في وظيفة إصلاح ذات البين، يعني كونسلينج، وهذا بذاته علم لا يختلف عن علم الطب. يعني عندما تكون كونسلر والله في مدرسة من المدارس، لابد أن أمر بأن يعني أتخصص في هذا الأمر، لأنه ليست القضية قضية أبيض وأسود، لابد من مراعاة جانب المستفتي. واحد مختلف هو زوجته، مختلف هو شريكه، مختلف هو ابنه، مختلف هو أبوه، هو جاره، على أمور. طب عليك أن تستوعب البيئة، لأنه إذا لم يكن لديه الخبرة الكافية قد يفتي بشيء أو يجيب بجواب يؤدي إلى خراب المسألة وليس إلى إصلاحها.
فهذا أيضا من المهارات التي ينبغي أن تكون. كثير من مشايخنا هم يعملون في العمل الخيري والعمل الوقفي، كم واحد منهم عنده فهم لإدارة، للتنمية، دراسة الجدوى. نعم هم طيبون وكثير منهم ناجحون، ولكن هل هم طيبون وناجحون وعندهم الخبرة العلمية الأكاديمية التي تبين لهم كيف يتم التخطيط وكيف يتم التنفيذ وكيف تتم الحوكمة؟ كل هذه الأمور الحقيقة يحتاجها عالم الدين ويحتاجها خريج الشريعة. وبالتالي الفكرة جاءت من هنا. أنا عندي العلم، لكن كيف أبلغ هذا العلم؟ كان عندنا زميل خريج هارفارد، أنا كنت أدرس في الكويت، وكان عندنا زميل خريج هارفارد، درجاته التي وشاب حقيقة شاب ممتاز، شاب ممتاز جدا، تخصصه في التاريخ. هذا الشاب الممتاز المتخصص في التاريخ لم يستطع أن يتم الفصل الدراسي مع طلابه. السبب أنه عنده المعلومة لكنه لم يدرب على تعليمها، ما عنده الآلية أو الأدوات to deliver، كيف يمكن أن يوصل المعلومة بشكل يقبلها الطالب الذي هو من بيئة تختلف تماما عن بيئة هذا الشاب، لأنه جاء من إحدى الدول العربية المنضبطة انضباطا كبيرا جدا في مسائل التعليم، وأيضا درس في جامعة فيها نخبة. هو كان مستمع جيد، كان باحث جيد، لكن لم يزود. وهذه مشكلة ليست لهذا الزميل أيضا، للأسف هذه مشكلة لكثير من المدرسين في الجامعات. نعم. دكتور المعذرة، معنا اتصال هاتفي. ألو، السلام عليكم. لا أعلم إذا كان نعم. السلام عليكم ورحمة الله، يسعد مساك. مساء الخير والسرور، تفضلوا. الله يسلمك. أنا اسمي فاتن ومن متابعين هذا البرنامج القيم. نعم. الموضوع اليوم موضوع جميل جدا، لأنه باختصار من طبيعة العمل مع الكليات وفي المعاهد وفي التعليم الجامعي، بنلاحظ جدا الإخوة إحنا المهاجرين، يعني أهل المهجر في هاي البلد، بيكون تطلعنا دائما نحو تعليم أطفالنا وأولادنا أحسن تعليم. فبنلاحظ إنه الأهالي دائما بتساءلوا ما الفرق بين إنه يدخل الطفل في المدرسة 6 فورم وما دخوله الكلية. وبتلاقي الشائع بيننا إنه 6 فورم هو الأفضل من الكلية، على اعتبار إنه ممكن يحصل فرصة جامعية أسهل، وعلى اعتبار إنه 6 فورم هو الانضباط أكثر من المعاهد واللي بسموها الفيرذر education. فأنا بدي أسأل لو سمحت، هل هذا الكلام سليم؟ هل إن الطفل الشاب، يعني خلينا نقول في عمر 17 فما فوق، إذا كان في المدارس ضمن تعليم 6 فورم راح يحصل تعليم جامعي أسرع وأقوى وراح يكون منضبط وراح يكون مستمتع أكثر، ولا كمان المعاهد الفيرذر education بتأهل للجامعات وبتهيئ مجال تعليمي فيه يعني توعية ثقافية واجتماعية وتعليم متقدم؟ أنا هذا سؤالي، هل هذا الكلام سليم إنه 6 فورم أحسن؟ طيب دكتور صلاح الدين، أرجو أن تكون قد استمعتي للسؤال. لا والله السؤال لم يكن يعني مسموعا. يعني نهائيا أو أنا أسمعك ولكن لا أسمعه. طيب احنا لو تلخص السؤال أخي. إنه إذا حضرتك تمرق السؤال إله إنه هل التعليم في المدارس 6 فورم هو اللي بيأهل الطالب للدراسة الجامعية وبيكون أكثر حظاً وأكثر فرصة إذا كان مكمل للجي سي اس اي والاي. أخي الكريم لو أمكن تلخيص السؤال. نعم أنا الآن أحاول أخذ منها الخلاصة. نعم. أو أنا بستمع للرد، وشكرا جزيلا وبارك الله في جهودكم على هذا البرنامج القيم. شكرا جزيلا. شكرا لك أختي فاتن، شكرا ألف شكرا. الله يسلمك. شكرا. يبدو أن لدينا خطأ هنا في التقنية، لكن السؤال هو تسأل عن موضوع السكس فورم، وهل هذا الموضوع مهم لديكم أنتم؟
بحيث أنه الناس يبحثون عن 6 فورم ليضمنوا بها الذهاب للحصول إلى الجامعة أو الوصول إلى الجامعة بصورة أسرع. كيف تقارنون بين وضعكم أنتم وموضوع ال6 فورم؟ يعني مقارنة بسيطة بين هذان نعم، نحن متخصصون بالتعليم العالي أخي، وليس بالإعداد للتعليم العالي. يعني ترخيصنا هو للتعليم العالي، يعني تقصد أنه الذي يبدأ بالمرحلة الجامعية الباتشلر، وله شروطه الخاصة بالنسبة للعلوم الإسلامية والإنسانية التي تختلف عن شروطه في المواد الأخرى التطبيقية. وبعد ذلك عندنا رسائل الماجستير والدكتوراه، والتي أيضا لها منهاجها أيضا المتميز الذي يميزها عن التعليم التأسيسي اللي هو الثانوي أو المعهدي أو الدبلومة، وأيضا تميزها عن الباتشلر أو الليسانس. في بعض البلدان يسمونها ليسانس، وهنا يسمونها البكالوريوس الباتشلر. فهي السؤال ينبغي أن يوجه إلى المعاهد التي تهتم بالإعداد، بإعداد الطلاب للمرحلة الأعلى، اللي يسموها للمرحلة للمرحلة الأعلى. طيب، يعني أنتم تقبلون طلاب ما السن المقبول لديكم؟ نحن نقبل ابتداء من انتهاء A level، اللي بيحصل على A level اللي هي الثانوية العامة التي تواكب الثانوية العامة في بلادنا، بكون مؤهل إلى أن يدخل إلى مرحلة البكالوريوس في الدراسات الإسلامية والإنسانية. بعد أن ينتهي من الA level نعم. هذه أحد شروط طبعا. ممكن أن تحدثنا أكثر عن الشروط أكثر؟ يعني هل نعم. هذا هو الشرط الحاسم؟ نعم، نحن عندنا 3 مستويات. نعم، عندنا 3 مستويات من التعليم الجامعي والعالي بيسموه، اللي هو البكالوريوس والماجستير ثم الدكتوراه. البكالوريوس يحتاج إلى A level، وهو سوف يأخذ لن يكون محتاج إلى أي إعداد آخر، لأنه حتى اللغة العربية ستكون جزء من منهج التعليم، لأنه كما تعلم تعليمنا نحن سيكون باللغتين العربية والإنجليزية بالمناسبة. لكن في عندك تحديدا القرآن الكريم وعلوم القرآن وعلوم الحديث، كثير من هذه المصطلحات إذا لم يعرف العربية لا يمكن أن يعرفها، يعني ابتداء بالإنجليزية. ولذلك عندنا كورس إلزامي باللغة العربية في موضوع الليسانس. هو التقديم عندنا على الموقع، يعني ما بيحتاج يدخل إلى الموقع، يرى الشروط كلها ويرفع أيضا طلبه، اللي هو حيحط الصورة، حيحط الايدنتيتي، حيحط العنوان، حيحط الهاتف، حيحط الإيميل، ويرفع أيضا صورة عن الشهادة التي حصل عليها والدرجات العلمية التي أخذها بالمواد المختلفة. هذه كلها حتكون أونلاين. هذه تذهب بعد ذلك إلى اللجنة العلمية. اللجنة العلمية تدرس وضع هذا الطالب أو الطالبة وتحدد إذا كان بالفعل هو مؤهل لأن يدرس الليسانس. إذا كان وجدوا أن هناك ثغرة معينة سيوجهون الطالب إلى مادة تحضيرية بالإضافة إلى المواد التي سيأخذها فيما بعد. يعني قد يجدوا أنه في حاجة إلى مادة محددة، مثلا تقوية أكثر باللغة العربية على سبيل المثال، فحيوجهوه إلى هذا الأمر. أما موضوع الماجستير، فمن أنهى البكالوريوس يتقدم إلى الماجستير بنفس الطريقة. البكالوريوس 3 سنوات، الماجستير سنة واحدة. نعم. سنة واحدة. مبدئيا نحن أخذين بالنظام البريطاني الذي يجيز أن يكون الماجستير والدكتوراه فقط أبحاث تمهيدية ورسالة، دون أن يكون هناك مواد تعليمية، بخلاف ما هو موجود. لكن إذا نحن انتقلنا بعدين صرنا عضو في اتحاد الجامعات العربية العالمي أو الإسلامي، فساعتها سيتم تعديل هذا النظام، لأنه بالجامعات العربية حتى إلى الآن الأمور ماشية، لكن في المستقبل قد لا يعترفون بأي شهادة جامعية عليا لا تدرس مواد بالإضافة إلى الرسالة.
لكن إلى الآن الأمور يعني ماشي، ما في إشكالية طالما أن الشهادة صادرة من بريطانيا. الآن بالنسبة للماجستير في ما يسمى بالبحث التمهيدي، بحث واحد تمهيدي لحتى تقيم اللجنة العلمية مستوى الطالب وما يحتاجه، هل يحتاج إلى كورسات إضافية ولا لا، يكفي أن يقدم الرسالة الجامعية. ويمكن للرسالة الجامعية أن تقدم باللغة العربية أو اللغة الإنجليزية الآن، باللغة العربية أو اللغة الإنجليزية أو اللغة الفرنسية أو اللغة التركية. يعني عندنا مشرفين بهذه اللغات الأربع، ويمكن للطالب أن يقدم رسالته أو بحثه بإحدى هذه اللغات الأربع. بالنسبة وطبعا تكون علاقته مباشرة مع المشرف. المشرف يجلس معه جلسة أولى ويحدد الموضوع، بتشاوروا في الموضوع. إذا كان الطالب عنده موضوع جاهز حياه الله، إذا ما عنده موضوع جاهز فممكن للمشرف أن يعينه على ذلك. نفضل دائما المشاريع والمواضيع ذات العلاقة بالحياة، ولذلك بالنسبة لتحقيق المخطوطات مثلا من أهم شروطنا أنه لا يتم تحقيق مخطوط يعني محقق سابقا، هذه واحدة. ولا يتم تحقيق مخطوط ليس فيه شيء جديد. يعني قد يكون المخطوط لم يحقق ولكن ما عنده شيء جديد يطرحه، يعني موضوعه قد بحث ويعني استهلك بحثا، لكن لو في شيء جديد نعم. فالأصل إذن بالرسائل الجامعية أن تكون متعلقة بالحياة، وخاصة فيما نحتاجه نحن. يعني لنفترض في طالب بده يقدم رسالة جامعية بالتربية مثلا، فأكيد المشرف سيوجهه إلى فرع من فروع التربية التي يحتاجها المجتمع الذي نعيش فيه نحن اليوم في هذا العصر، بحيث أنه هذا الطالب اللي أخذ الماجستير أو الدكتوراه إذا أصبح مدرسا جامعيا أو مدرسا ثانويا يستطيع أن يقدم شيئا جديدا لطلابه من واقع دراسي وممارسي، وليس من واقع نظري فقط بعيد عن الحياة. بالنسبة للدكتوراه، الدكتوراه 3 سنوات، كل سنة عليه أن يقدم بحث تحضيري، بحث خاص في مادة من المواد، في علم، في فن من الفنون، وهناك رسالة واحدة يختم بها دراسته بعد 3 سنوات، وأيضا على نفس النمط الذي ذكرناه سابقا. ما هو الفرق بين رسالة الماجستير ورسالة الدكتوراه؟ رسالة الماجستير على الأغلب تكون كالرسالة التمهيدية. أغلب الذين يقومون بعمل الماجستير عندما يتابعون الدكتوراه يتعمقون أكثر في الموضوع الذي اختاروه في موضوع الرسائل. مثلا أضرب لك مثلا، هناك فن من فنون العلوم الإسلامية التي نحتاجها في هذا العصر هي المقاصد الشرعية. لأنه نحن الآن هناك مدرستان، ليس فقط في الإسلام وإنما أيضا في اليهودية والمسيحية والوطنية والسياسية والعلمانية. مدرسة تنظر إلى النص وتتمسك به ولا تخرج عن إطاره أبدا، ومدرسة تنظر إلى النص بأنه مفتاح للمعرفة وليس مقصودا لذاته، وإنما مقصود لما يمكن أن يؤدي إليه النص بما يبينه للناس. يعني ممكن أن نقول مقاصد النص، مآلات النص، ما يريده النص، أهداف النص. أضرب لك مثلا بسيطا جدا حتى أبين للمستمع الكريم ماذا أعني. نعم. دائما نحن في رمضان عندما تأتي زكاة الفطر يحدث الجدل، هل نقدم زكاة الفطر طعاما أو هل يجوز أن نقدمها مالا؟ هناك مدرستان، واحدة منهم متشددة التي تقول أبدا هذا أمر تعبدي، والنبي عليه الصلاة والسلام حدد أن تكون زكاة الفطر من البر أو الشعير أو الذرة، وأدخلوا فيها الأرز مع أنه لم يكن في زمن النبي، لأنهم قالوا هو من غالب طعام أهل البلد. يعني هذه القاعدة العامة. بينما نجد جمهور كبير منهم الإمام عمر بن الخطاب، منهم أبو حنيفة، يعني من السلف الصالح إلى يومنا الحالي يقولون أن الهدف من زكاة الفطر هي إغناء الفقير كما ورد في النص. وبالتالي الآن أصبح الفلوس، أصبحت النقود متوفرة، وبالتالي ينظر
إلى حاجة الفقير. أنا إذا رحت على غزة يمكن لو أعطيته $1000 يمكن ما يحتاجهم، لكن لو أعطيته كيس طحين نعم يحتاجه، لأنه الطعام هو العزيز. بينما إذا جئت في بلد زي بريطانيا فأعطيته الجنيهات ويشتري بها ما يشاء من طعامه وشرابه، لأنه الطعام متوفر مثلا، والنقود أيضا متوفرة. وهذا قول الإمام ابن تيمية وغيره، والإمام أبو حنيفة، ومدرسة كبيرة الحقيقة، يعني أكثر من 100 عالم خلال التاريخ قالوا بهذا. إذن هؤلاء نظروا إلى المقصد. هل النص يعني ينبغي تطبيقه بحذافيره، أم ننظر إلى ما يريده النص، ما هو مآلات النص، ما هو مقصد النص؟ هذه المقاصد، لو عندنا طالب مثلا في الماجستير أخذ موضوع مقاصد الشريعة، قد يدخل فيها في مدخل عام، يعني يقول مثلا مقاصد الشريعة وإسقاطاتها على حياتنا الدنيا، وأضرب أمثلة لذلك مثلا، أو يؤصل لها من القرآن، من السنة، من الإجماع، مما قاله الفقهاء السابقون. فإذا جاء إلى المرحلة الجامعية، إلى مرحلة الدكتوراه، سيأخذ المقاصد وإسقاطاتها على حيز معين. يعني كيف يمكن مثلا أن نسقط المقاصد في هذا البلد اللي احنا عايشين فيه على موضوع الولاء والبراء مثلا، وهو موضوع حساس. فإذا عمق التخصص، التركيز، هو الذي يميز ما بين الماجستير والدكتوراه. فالماجستير في العادة في الماجستير في العادة تكون وكأنها المصطبة التمهيدية التي تفتح الآفاق في فن من الفنون أو علم من العلوم أو موضوع من المواضيع، ثم تأتي الدكتوراه لتركز نقطة الضوء على أمر ميداني، أمر يتعلق بحياتنا نستطيع أن نستفيد منه، وليس فقط طرف فكري يكتب في الثيسز ويوضع على الرف. طيب، نود أن نطلع السيدة فاتن السلطي أنه الآن تم إصلاح الخلل الفني، وإذا أرادت أن تتصل مرة أخرى أو تعقب على الإجابة أو تسأل سؤالا آخر فلتتفضل، وسنكون سعداء بذلك. طيب دكتور صلاح الدين، لو رأينا الآن أو كان معنا الآن شاب وهو محتار بين اختيار معهدكم وأي معهد أو كلية أخرى، ماذا ستقول له؟ سأقول له ما قاله النبي عليه الصلاة والسلام: كل ميسر لما خلق له. على الإنسان أن يختار ما يغلب على ظنه أنه يتقنه، ما يغلب على ظنه، ما يحبه، لأنه الإنسان إذا دخل في شيء لا يحبه لا يتقن. ابن القيم عنده كتاب كامل في هذا الأمر، حول كيف يختار الإنسان تخصصه، أو كيف يساعد ولي الأمر في يعني من تحت يده في اختيارهم، ولا يقف عقبة في وجههم. لأنه بعض الآباء بقول لك أنا بدي ابني يتعلم طبيب، يا أخي أنا ما لي في الطب ولا أحبه، وأخاف من الدم حتى، ولا بدي أعمل جراح، ولا بدي ألتقي بالمرضى مثلا. واحد أخي بحب الرياضة، واحد بحب الشهر. يعني في أمور في الحياة أحيانا من عجائب خلق الله وحكمته أن الناس يذهبون مذاهب شتى لتقوم الحياة وتنتعش الحياة. وهناك أيضا الآن برامج، نحن ليس عندنا هذا البرنامج حاليا، لكن في لبنان نعم عن طريق الجمعية لنا هذا البرنامج، وهو برنامج مخصص لطلاب المرحلة الثانوية، يعينهم على اختيار تخصصهم المستقبل من خلال دراسة موضوعية لقدراتهم الذهنية ومهاراتهم وميولهم. لاحظت؟ نعم.